طريقة تشغيل ولعب لعبة فري فاير على التلفاز. هذه الطريقة طبعا موجودة بهواتف الايفون والاندرويد. التلفاز حديث مالتك، الجهاز حديث مالتك، راح تقدر تشغلها عن طريق ميزة موجودة بهواتف الايفون والاندرويد. ميزة الايفون اللي موجودة هي ميزة محاكاة الشاشة. من خلال هذه الميزة اللي تدخل عليها من مركز التحكم راح تربط الجهاز مالتك مع التلفاز. راح نشاهد الآن عن طريق ميزة محاكاة الشاشة. تدخل في هاتف الايفون راح تشاهد هنا هذه محاكاة الشاشة ولعبة فري فاير موجودة. الآن راح نربط، راح تظهر عندك طبعا التلفاز والجهاز اثنينهم يكونون على نفس شبكة الواي فاي. الآن راح نربطهم، راح يبدي يبحث. إذا ما اشتغل اعمل إعادة تشغيل لشبكة الواي فاي، طفي وارجع شغل، وراح ندخل مرة ثانية إلى محاكاة الشاشة. راح تشاهد ظهر عندك التلفاز الموجود LG. الآن راح نربطه، قال لي دخل هذا الرمز اللي موجود مثل ما تشاهدون 8677 هو موافق. والآن راح ينربط. الآن راح نروح على لعبة فري فاير وراح تلعبها فري فاير. الآن لعبة فري فاير اشتغلت على التلفاز. طبعا أنا الآن أنصح كل واحد إنه يدخل يريد يلعب هذه اللعبة أو ببجي أو غيرها إنه يلعب على تلفاز لا على الهاتف، لأنه الأشعة الموجودة كلش ضارة، وبعد فترة عيونك كلش راح تنعدم. فنصيحة إذا أنتم شباب عيونكم حافظوا عليها من خلال أنه عدسات تحمي أو نظارات تحمي عيونكم من هذه الأشعة الضارة، أو تلعبوها على جهاز كبير على التلفاز حتى أول شيء تحمون عيونكم، ثاني شيء اللعب يصير سلس على شاشة كبيرة. الآن راح نشاهد اللعب اللي صار بعد ما سجلت الدخول. طبعا الآن مثل ما تشاهد أنا مو كلش محترف، لكن هاي أول مرة أدخل على هذه اللعبة، لكن اللعبة جدا سلسة إذا تلعبها على التلفاز. فأتمنى أنه تحافظون على عيونكم. والتلفزيونات اللي الآن تشتغل عليها هذه الألعاب كلها رخيصة، يعني ما تتعدى 3 أوراق أو $400. فحاولوا أن تشترون هذه التلفاز، هذه النوعية من التلفاز، حتى أن عيونكم ترتاح، وأهم شيء الصحة. وتحياتي للجميع، واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس.